قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا، وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب، وكلا جعلنا نبيا، ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سبيا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. آمين.
وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم رد المسلمين إلى الإسلام ردا جميلا، اللهم رد المسلمين إلى الإسلام ردا جميلا، اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد أعزت فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم من كادنا فكد، ومن بغى علينا فقل، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. اللهم رد كيدهم في نحورهم، واجعل تدميرهم تدميرا، فاهلكم كما اهلكت عادا وثمود. اللهم زلزل الارض من تحت اقدامهم، اللهم الق الرعب في قلوبهم، اللهم لا ترفع لهم رايه ولا تحقق لهم غاية. اللهم ردهم خائبين، اللهم ردهم خائبين، اللهم رأينا فيهم عجائب قدرتك، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم وحد صفهم، اللهم من نصرهم فانصر، ومن خذلهم فاخذل، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم رد، اللهم ردهم صاغا، اللهم ردهم اليك يا ردا جميلا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم أرنا في اليهود عجائب صنعك، اللهم أجب دعاءنا، اللهم أجب دعاءنا، اللهم أجب دعاءنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.